Salut chers élèves, j'espère que tout le monde va bien. Aujourd'hui, on va s'intéresser à un cours qui est très important, c'est le système de deux équations. Euh, je veux partager avec vous les méthodes à utiliser pour résoudre un système de deux équations. يعني تنهضر seulement على le système qui s'écrit sur cette forme. على هاد الشكل هذا. D'accord? ax plus b égale à c. A'(x) plus B'(y) égale à C'. A ou B ou C ou A', B', C', ce sont des nombres réels. D'accord? Donc là, on a seulement dans cette vidéo les systèmes qui s'écrit sur cette forme. Qui va ندير les solutions. هنا الله يرضي عليكم كاين عندنا 4 méthodes اللي خاصكم تعرفوا. وهذا لو سيستيم تيبدا يتقرا من السنه الثالثه اعدادي. يعني من 3 اني كوليج كتبداو تشوفوا هاد السيستم من بعد تشوفوا في السانكيام سيزيام في الباك يعني كتبقاو تحتاجوه حتى في الليسي كتبقاو تخدموا به في الليسي غير هو لي ميثود ا يوتيليزي سولمون في الكوليج كتشوفوا سولمون 3 ميثود في الكوليج اكزاكتومون في 3 اني كتشوفوا ميثود دو سبستيتيسيون هي اللي غادي نحاول نشرح اليوم méthode de combinaison linéaire تاهي غادي نشرحها و méthode graphique مي اللي تنستعمل بزاف هو هاد الجوج هادو méthode de substitution و méthode de combinaison linéaire méthode graphique تتبقى les notes la plupart ديال les élèves تيديروا دي زيرور في الكونستركسيون في الانشاءات وبالتالي ماشي طريقه مضمونه باش تعطينا اكزاكتومون الريزولت دونك لي مضمونين هما هاد الجوج. D'accord? بقات لينا كاتريام ميثود. هاد الكاتريام ميثود غادي تشوفوها ابتداء من 5 اني. داكوغ؟ فوالا دونك هاد لي 3 ميثود كنبداو نشوفوهم من 3 اني كوليج و تيتحطوا في ليكزامان ريجيونال سورتو هاد الجوج الاولى. داكوغ؟ هما اللي تنخدمو بهم بزاف. و الكاتريام ميثود غتشوفوها ابتداء من 5 يعني ملي توصل 5 اني غادي تشوف الدرس ديال لي سيستيم دو دو ايكواسيون غتشوفوا هاد الميثود هادي هي ابخي نتا تيبقى لك لو شوا خدم بالميثود اللي عجبتك المهم عطيه الريزوليسيون ديال هاد السيستيم مي بارفوا يقدروا مثلا يحدوا لكش بالميثود تستعمل يقدر يقول لك résoudre ce système en utilisant par exemple la méthode de déterminant ou là en utilisant la méthode graphique ou bien en utilisant une méthode de combinaison. Donc في هاد الحاله خاصك tu dois faire la méthode دوموندي يعني هذيك اللي طالبين منك دير هي اللي خصك دير شي وحده اخرى راه تعتبر لا ريبونس فوس لانه ما تقيدتيش بهذاك الشيء اللي عطوك في الكيسيون. تري بيان. اذا غادي نعطي واحد ليكزومبل ونبدا مع الميثود الاولى دو سبستيتيسيون بالعربيه كنسموها طريقه التعويض ونفهموا علاش تسمات بهذه الطريقه. دونك الله يرضي عليكم في هذا الميثود شنو تندير؟ اول حاجه تنحاولوا نكتبوا واحد كنختار اما ليكواسيون الاولى ولا الثانيه ونكتب واحد لانكوني اون فونكسيون دو لوطر. كيسكو صافي دير صافي غنعطي واحد ليكزومبل عندي 3x plus y égale à 7 بغيت نكتب انا y en fonction de x y en fonction de x شنو تندير انطلاقا من هاد ليكواسيون ملي تنقول لك كتب لي y en fonction de x كتشد هاد y تعزلو بوحدو في واحد الجهه والجهه الاخرى خصو يكون فيها واحد ليكسبرسيون اللي فيها x بمعنى هاد ليكواسيون شنو ندير لها هاد y غنخليه بوحدو هنايا y ايكال و 3x نحولها للجهه الاخرى شنو تولي 7 نخليها في بلاصتها و 3x نحولنا تولي موان 3x. دونك دابا راني كتبت y en fonction de x يعني عزلت y بوحدو في واحد الجهه. داكوغ جي ايزولي لو y في هاد لو كوتي والجهه الاخرى بطبيعه الحال نلقى واحد ليكسبرسيون اللي فيها x. دونك في هاد الحاله تنقول y il est écrit en fonction de x. الا قلت لك x en fonction de y x en fonction de y هنا شنو غادي ندير؟ كنمشي دو ميم فاصون غنعزل هاد x خصو يبقى بوحدو هنايا يعني شنو نجي نكتب نجي نكتب اون نكتب هذاك الشيء اللي عندي بعدا 3x plus y égale 7 et après خاص x تبقى بحدها في هاد البلاصه
دونك غنخلي 3x بعدا y نحولها لجهه الاخرى تولي 7 moins y وباش تبقى x بحدا هنايا je dois diviser par 3 دونك تولي 7 moins y divisé par 3 en fait راه بحال قسمنا هنا على 3 وهنا على 3 هنا قسمت على 3 3 راه تشبع 3 دونك غتبقى لي x égale 7 moins y sur 3 دونك دابا شنو درت هاني عزلت x بوحدو في هاد الجهه دونك في هاد الحاله تنقول انني كتبت x en fonction de y تري بيان دابا نعرفو عرفنا معنى écrire واحد l'inconnu en fonction de l'autre دونك هادشي اللي تندير هنايا كتمشي تختار عندك لو شوا اما تختار ليكواسيون الاولى ولا الثانيه وتختار واحد مثلا اختاريت ليكواسيون الاولى اما نكتب x en fonction de y ou bien y en fonction de x تيبقى لك نتا لو شوا غير هو ديما اختار انا ايكواسيون اللي هي مناسبه ليكواسيون اللي هي مزيانه هي اللي فيها هاد الاعداد اللي كاين هنا في الحقيقه بالنسبه لهاد السيستيم هاد ا وهاد ا بريم و بي و بي بريم كيتسموا لي كويفيسيون الاعداد اللي مضروبه في اكس كتسمى لي كويفيسيون ديال اكس والاعداد اللي مضروبين في y كيتسموا لي كويفيسيون دو y بحال هنايا لي كويفيسيون دو اكس في هاد لو سيستيم شنو هما 4 و 1 لانه هنا 4 مضروبه في اكس وهنا 1 مضروب في اكس وشنو هما لي كويفيسيون ديال y عندنا موان 2 وعندنا 1 داكوغ دونك انا ملي تنكون باغي ندير الميثود الاولى اللي هي ميثود دو سبستيتيوشن افضل حاجه نمشي نقلب على ليكواسيون اللي فيها لي كويفيسيون اما واحد ولا ناقص واحد باش نطيح في واحد ليكواسيون ساهله حتى لك كتب شي انكوني اون فونكسيون دو لوطر تنطيح في واحد ليكريتور اللي ما فيهاش فراكسيون سينو راه غادي تطيحوا في اكريتور اللي فيها فراكسيون وتولوا واحدين مع لي فراكسيون تتبقى صحيحه مي غادي غير يولي هذاك الشيء كومبليكي دونك انا من الاحسن نختار هاد ليكواسيون علاش لانه كاين هنا كويفيسيون واحد وكاين هنا واحد دونك مادام هنا كاين واحد وهنا كاين واحد اما نكتب اكس اون فونكسيون دو y ولا y اون فونكسيون بجوج مزيانين وهذا يبقى الميور شوا اما الا مشيتي هنا درتي اكس اون فونكسيون مثلا دو y غتولي غطيح في شي واحد ليكواسيون اللي فيها فراكسيون وربما ديك الفراكسيون ما يكونش اختزال غادي ترون لانه ملي تبغي تكمل الخدمه غادي تطيح في دي زيكواسيون اللي فيهم فراكسيون ربما ما تعرفش كيفاش تعامل معاهم وتوقع في اخطاء اذا هنا شنو غندير غنختارو ليكواسيون الثانيه غنحاول انا نكتب y en fonction de x دونك هاد y غنخليها هنايا وهاد x نحولها للجهه الاخرى تولي 4 moins x ليكواسيون الاولى تنخليها كما هي 4x moins 2y égale moins 2 اذا الخطوه الاولى شنو درت مشيت ليكواسيون الثانيه ماشي ديما كنمشيو ليكواسيون الثانيه ممكن نمشي ليكواسيون الاولى تيبقى لك شوا كتبت واحد لانكوني en fonction de l'autre y كتبتها en fonction de x هادي ليطاب الاولى ليطاب الثانيه هاد لانكوني اللي كتبتي en fonction de x كتشد هاد لا فالور ديالو تتعوضها في ليكواسيون الاخرى يعني تنقصد هاد ليكواسيون الاولى يعني شنو نجي نكتب هنا بطبيعه الحال راه نجي نكتب signifie que etc y égale 4 moins x هاد ليكواسيون كتبقى غير تتكرر ونشد هاد لا فالور ديال y ونجي نديرها في بلاصه y اللي كاين هنايا باش تولي عندي ايكواسيون فيها غير انكوني واحد اذا هاد 4x غادي تبقى موان 2 غادي تبقى ولكن اوليو باش نكتب y شنو تتساوي 4 moins x هاد 4 moins x نكتبها في بلاصه y اذا مادام y غنعوضها باكسبريسيون دونك جو دوا ماتر لي بارونتيز دونك خصني ندير الاقواس 4 moins x ايغال ونكمل شنو تتساوي موان 2 دابا شنو اللي عندي هنا ولات عندي واحد السيستيم في ليكواسيون الاولى فيها غير انكوني واحد وليكواسيون الثانيه باقي فيها دوز انكوني هاد ليكواسيون ما تنقربش ليها حتى نمشي نلقى هاد اكس في ليكواسيون الاولى ملي نلقى لا فالور ديالو اللي كنجي نعوضو راني سالي اذا ليكواسيون كتبقى غير تتكرر y égale 4 moins x هادي ايكواسيون دو بروميير دوغري يعني تخيل راسك بحال عندك غير هاد ليكواسيون خاصك تحلها غنجي نحلها بهاد الشكل هذا هاد الرمز هذا راه تنسموه لاكورات بالعربيه العامه دونك 4 x تبقى في بلاصه هنا ندير ديفلوبمون موان 2 fois 4 c'est moins 8 moins 2 fois moins x c'est plus 12x égale à moins 2 je continue à résoudre cette l'équation 4x plus 2x c'est quoi c'est 6x moins 8 نحولها للجهه الاخرى غنكتب هاد moins 2 و moins 8 ملي نحولها للجهه الاخرى devient plus 8 d'accord
لتحت y égale à 4 moins x. Je continue à résoudre l'équation. 6x égale moins 2 plus 8, c'est 6. Y égale à 4 moins x. Là, x égale à quoi? 6x égale à 6, donc x égale à 6 sur 6. Et 6 sur 6, c'est exactement 1. D'accord? Y égale, هنا ملي لقيت لا فالور ديال x كنمشي نعوضها في هاد ليكواسيون الاخرى هادي. يعني ندير 4 موان اوليو باش نكتب x، انا x لقيت لا فالور ديالها نعوضها. هذاك الشيء علاش تنسموها ميثود دو سبستيتيسيون. يعني اشاك فوا انا راني في الاول عوضت y بلا فالور ديالها، وحتى ملي قربت نسالي عاوتاني عوضت هنايا في هاد ليكواسيون عوضت x بلا فالور ديالها اللي لقيت هنايا. دونك اوليو باش نكتب 4 موان x كتبت 4 موان مزال هي لا فالور ديال x. يا بخي x راه حنا لقيناها، و y دابا الا حسبت شنو تتساوي؟ سي 3. اذا انا لقيت السوليسيون دابا ديال هاد السيستيم. دونك كنجي نكتب الوغ بيان دونك لو كوبل لا فالور ديال x غتكتب ا غوش توجور، و لا فالور دو y غتكتب ا دروات. الوغ 1 3 est la solution de système. Et c'est fini. D'accord? إذا هاد الميثود اللي شفتو معايا كنسموها méthode de substitution. Très bien. غادي ناخدو نفس السيستيم وغادي نخدمو بميثود الاخرى اللي هي ميثود دو كومبينيزون لينيير. Très bien. خاصني نفهم هاد الميثود دو كومبينيزون لينيير كيفاش تندير. دونك هنا نديرو الميثود الثاني، ميثود دو كومبينيزون لينيير. تري بيان. هنا هاد الميثود كتعتمد على هاد لي كويفيسيون ديال اكس وديال ايكغيك. هنا لي كويفيسيون ديال اكس شحال؟ عندي هنا 4 وهنا عندي 1. لي كويفيسيون ديال اكس هما دوك الاعداد اللي مضروبين في اكس في لي دوز ايكواسيون. و لي كويفيسيون ديال ايكغيك عندي موان 2 وعندي هنا شحال؟ 1. تري بيان. دونك في هاد الميثود شنو تندير؟ كنحاولوا هاد لي دوز ايكواسيون كنضربهم في شي اعداد باش اما غادي يولي يبانو عندي سوا غيبانو ليا لي كويفيسيون ديال اكس اوبوزي، او بيان هادو هما لي اوبوزي. انت تيبقى لك الاختيار. مثلا بغيتي تلقى لا فالور ديال اكس هي الاولى، خاص هاد لي كويفيسيون ديال ايكغيك يكونوا اوبوزي. بغيت تلقى لا فالور ديال ايكغيك هي الاولى، خاص لي كويفيسيون ديال اكس يكونوا اوبوزي. نفترضوا مثلا انا بغيت لا فالور ديال اكس نلقاها هي الاولى، اذا خاص هاد لي دو كويفيسيون يكونوا اوبوزي. غادي نشوف فاش نضرب هاد ليكواسيون فاش نضرب هاد ليكواسيون باش يولي عندي هادو اوبوزي. وماشي بالضروره لي دو ايكواسيون نضربهم فيها، ممكن غير ايكواسيون وحده والاخرى ما تضربها في حتى شي عدد. داكوغ. هنا عندي موان دو ايكغيك ياك، هنا نقدر نضرب في جوج. الا ضربت في جوج غتولي عندي دو ايكغيك، وبالتالي تولي دو هنا وموان دو، دونك يولي عندنا دو كويفيسيون اوبوزي. اذا الا بغيت تولي عندي هنا دو غنضرب هاد ليكواسيون كلها في دو كوم سا. كندير 4x موان 2y. ليكواسيون الاولى ما نضربها في حتى حاجه، والثانيه نضربها كلها في جوج. كندير لها بهاد الشكل هذا 2 مضروبه في هذه كامله، كنكتبها هكا. داكوغ. 2 مضروبه في ليكواسيون كلها. يا بخي شتولي عندي الفوق هاد ليكواسيون غنخليها كما هي 4x موان 2y ايكال موان 2، وهاد 2 نضربها في هاد لو تام وفي هاد لو تام وحتى في هاد لو تام. دونك شتولي عندي؟ غتولي عندي 2x plus 2y égale 8. دابا il est très clair ولاو تيبانو لي كويفيسيون ديال y sont opposés. اذا هنا شنو درت انايا؟ ضربت غير ليكواسيون الثانيه ضربتها في 2 ولاو تيبانو لي دو تيرم دو كويفيسيون اوبوزي ديال ميم انكوني. هنا ملي تيولي يبان لي هادو اوبوزي شنو تندير؟ كنشد هاد الطرف هذا كنجمعو مع هذا وهذا تنجمع. دونك شنو نجي نكتب؟ ensemble les membres de deux équations membre par membre. شنو تعني هذا؟ انه نجمع الطرف مع هذا ونجمع هذا مع هذا. داكوغ. الا عرفتي هاد الجمله، كاين بعض التلاميذ اللي عندهم مشكل في لا لونغ
إلا عرفت هاد المشكل تلقى فيها بروبليم، سمي هاد ليكواسيون سميها مثلا إيكواسيون 1 وسمي هادي ليكواسيون 2 وجي دير هاك 1 بلس 2 ça donne أعطيني الريزولت. يعني عوض تكتب لي هاد لافراز جي دير لي غير هكا أنا غادي نفهم شنو درتي. أولا كتب غير أونصومبل. هي لافراز راه تري سامبل ماشي فراز لي هي صعيبة، مي ما عرفتيش بحال هكا إلا درتي 1 بلس 2 ça donne غادي قرا بحال ça donne. داكوغ ابخي تشوفوا هاد الرمز شنو تعني في السيستم هاني. احسن طريقه باش تجمع هاد الطرف مع هذا جمع دو فاصون فيرتيكال. جمع هاد لو تيرم اللي فيه اكس مع هذا وهذا اللي فيه ايكغيك مع نفسه وهذا مع هذا، هادي تتبقى احسن طريقه. داكوغ وسريعه. دونك كيفاش غادي نجمع 4 اكس مع 12 اكس سي كومبيان؟ سي 6 اكس. هاهي فين هي. و موان 2 إيكغيك إلا جمعتها مع 2 إيكغيك سي زيرو، لأنو عندنا دو كويسيون أوبوزي، وهداك الشيء علاش حنا تنقلبو على لي كويسيون أوبوزي باش تكون عندنا ملي نبغي نجمع نلقى زيرو. دونك بلا ما نكتب زيرو إيكال و موان 2 بلس 8 سي 6. داكوغ شفتوني شنو درت؟ أحسن طريقة. كاين اللي تيمشي يكتب هادي كاملة زائد هادي كاملة إيكال هادي زائد، تتبقى صحيحة مي غتضيع غير الوقت. ميور فاصون كيف قلت لكم تحسبوا بطريقه عموديه. 4 اكس مع 12 اكس سي 6 اكس و موان 2 زيكريك بلس 2 زيكريك سي زيرو ما كتبتهاش و موان 2 بلس 8 سي 6. الوغ ولات عندي ايكواسيون فيها انكوني واحد. السوليسيون ديال هادي غتكون اكس ايكال 6 سور 6 سي 1. وداك الشيء اللي لقينا قبيله راه ميم سيستيم هذا، غير دابا تنحلو بطريقه اخرى. ملي تلقى اكس ايكال 1 شنو تمشي دير دابا؟ اما تختار ليكواسيون الاولى ولا الثانيه وتعوض في هذيك ليكواسيون، تعوض اكس ب 1. تيبقى لك الشوا. ديما اختار شي ايكواسيون اللي غادي يكون فيها الكالكول ساهل. انا نختار الثانيه احسن. دونك اون رومبلاس اكس par 1 dans l'équation ديما الفوقانية 1 و l'équation الثانية 2 dans l'équation 2. دونك شنو يولي عندي؟ نمشي لهاد ليكواسيون هادي نغومبلاسي اكس ب 1 دونك تولي عندي 1 بلس إيكغيك 1 بلس إيكغيك إيكال هاد 4. ça veut dire y égale quoi 4 خليها في بلاصة 1 الجهة الأخرى تولي بوان 1 دونك y égale 3. دونك لقيت هنايا لا فالور دو اكس ودابا لقيت لا فالور ديال y. دونك شنو نجي نكتب؟ دونك 1 3 est la solution de système. دونك شوف نفس الجواب اللي لقينا قبيله 1 3 1 3. إذا درنا méthode de substitution وهنايا درنا méthode de combinaison linéaire. مكانش عندنا شي إشكال. داكوغ تري بيان. دابا غادي نشوفو ميثود غرافيك. بطبيعة الحال غادي نخدم بميم سيستيم. فوالا ميثود غرافيك. l'équation نكتبها or le système كتبوه. دونك عندي 4x moins 2y égale moins 2 وهنا x plus y égale 4. شوفوا الله يرضي عليكم كيفاش غادي نتعامل مع الميثود غرافيك. لا ميور فاصون الله يرضي عليكم في الميثود غرافيك هو انه chaque équation في الحقيقة راه كل équation c'est une équation d'une droite. غير هي هاد ليكواسيون خاصنا نكتبوها سي ميو انا نكتبها سو فورم دون ايكواسيون ريدويت. ليكواسيون ريدويت راكم شفتوهم في الكاتريام اني وتشوفوهم حتى في الليسي. تري بيان. الا بغيت نكتب هادي سو فورم دون ايكواسيون ريدويت لا فورم ديال ليكواسيون ريدويت. ليكواسيون ريدويت تكون مكتوبه على شكل y على mx بلس b. دونك خاص هاد لي دوز ايكواسيون نكتبهم على هاد لا فورم. إذا خاصني نكتب y en fait en fonction de x هنا وهنا. هادشي اللي نجي ندير y غنعزل هنا و x الجهة الأخرى تولي 4 moins x. داكوغ. إذا راني كتبت y en fonction de
إكس، هادي راه إيكواسيون ريدويت، يكفي نغير غير الترتيب هنا تولي موان إكس بلوس 4. داكوغ. نمشي لهادي عاوتاني، شنو عندي هنا؟ موان 2 زيكريك، نخليها دو تاعملو، نحول 4 للجهة الأخرى تولي موان 2 موان 4 إكس. تخي بيان. إيكغيك إيكال، نقدر هنا هاد موان إكس نكتبها هنايا بلوس 4، غيرت غير الترتيب باش تبان ليا ليكواسيون ريدويت. داكوغ. وهنايا دو ميم فاسون نقدر نضرب هنا في موان زعبادا، لأنو عندي 4 ديال لي موان، نضرب هنا الطرف في موان ونضرب هاد الطرف في موان، يعني لي طايم كلهم نضربهم في موان زعما، واش تولي عندي 2 زيكريك إيكال 2 بلوس 4 إكس. أنا غنبدا ب 4 إكس بلوس 2 باش يبقى ليا إكس هو الأول، أبخي هاد إيكال. من بعد هاد 2 خصها تحيد، نقسم كلشي على جوج، دونك واش تولي عندي؟ غتولي عندي إيكغيك إيكال 4 إكس بلوس 2 سور 2، وهنا إيكغيك إيكال موان إكس بلوس 4. هنا جو بو كاسي هاد الفراكسيون، نفرق هاد الفراكسيون، غندير 4 إكس سور 2 بلوس 2 سور 2. 4 إكس سور 2 سي كوا؟ سي 2 إكس اللي درنا الاختزال، بلوس 2 سور 2 سي 1. أولا تقدر الفوق تفاكتوريزي ب 2، إلا فاكتوريزي ب 2 غتولي عندك 2 فاكتور 2 إكس بلوس 1 على 2 تمشي مع 2 تخرج لك هاد الريزولتا هادي. دونك تيبقى لك نتا لو شو. أنا من الأحسن نكاسيو هاد الفراكسيون، نفرقو هاد الفراكسيون، نشد 4 إكس سور 2 بلوس 2 سور 2، القاعدة اللي عندنا سنعرفوها. ولتحت غادي نخلي إيكغي إيكال موان إكس بلوس 4. من بعد شنو تنمشي ندير؟ أنا لقيت ليكواسيون ريدويت ديال لي دو زيكواسيون اللي كانوا عندي. كنمشي ليكواسيون الاولى، راه في الحقيقيه هي ليكواسيون ديال واحد الدغوات، خصني نمشي نرسم لا دغوات اللي ليكواسيون ديالو هي هادي في ان روبير اورتونوم، ونمشي نرسم عاوتاني واحد الدغوات اخر اللي ليكواسيون ديالو هي هادي. البلاصه فين غادي يتقاطعوا هاد لي دو دغوات، هاديك البوان دانترسيكسيون لي كوردوني ديالها راه هما السوليسيون ديال هاد ليكواسيون، لي كوردوني هما السوليسيون باردون ديال هاد السيستيم. تخيلوا مثلا خرجوا لي دو دغوات باراليل. الا خرجوا لي دو دغوات باراليل بمعنى دو سيستيم راه ما غاديش، يعني ما عندوش سوليسيون، لانه هذوك لي دو دغوات ما تيتقاطعوش، بالتالي ما كاينش عندنا بوين دانترسيكسيون اللي غادي نقولوا لي كوردوني ديال السوليسيون ديال السيستيم. وفوقاش هاد الحاله تيكون عندنا هنا ميم كويفيسيون ديريكتور، لانه الا عندنا ميم كويفيسيون ديريكتور لي دو دغوات راه تيكونوا باراليل، بالتالي لو سيستيم ما غاديش يكون عنده سوليسيون. داكوغ. مي هاد الحاله ما تنعطوهاش بزاف، مي في لي سيت كتصادفوها. داكوغ. تعرفوا كيفاش تعاملوا معاها. تري بيان. فوالا دابا شنو غادي ندير؟ غادي نجي نكتب هنايا سوا نعطي واحد لا دوات دلتا لي ليكواسيون ديالو هي هادي إيكغي إيكال 12 إكس بلوس 1 اي، ولا اون كونسيدير سي ميو نكتب اون كونسيدير، ولي باش نكتب سوا اون كونسيدير سي ميو. كتعطي نتا دو دغوات من عندك، دلتا خاص بهاد ليكواسيون ديالو هي هادي، ودلتا بريم ليكواسيون ديالو هي هادي. دابا شنو غادي دير؟ غادي ناخدو دلتا نمشي ندير ليه، فوالا ندير ليه واحد الطابلو، لانو هذاك الطابلو دفارو تيعطيني دو بوان، دونك ناخدو دلتا ها هو هذا، غادي ندير إيكغي إيكال 12 إكس بلوس 1، هنا إكس هنا إيكغيك، إذا هذا دلتا هذا، وهنا غادي نمشي ندير دلتا بريم إكس إيكغيك إيكغيك إيكال 12 باردون موان إكس بلوس 4، هذا دلتا بريم. إذا الجدول خاص بدلتا وجدول خاص بدلتا بريم، خاصنا نلقاو دو بوان، كل مستقيم نلقى فيه واحد دو بوان رسمهم باش يترسم ليا داك المستقيم، ومن بعد راه نقلبوه البوان دانترسيكسيون. اذا هنا اكس راه تتمثل لابسيس ديال هذيك البوان اللي تنقلبوا عليها، و ايكغيك كتمثل لوردوني ديالها الرتوب ديالها. دونك كنعطي واحد الفالور اكس وتنقلبها على ايكغيك. هذه هي الطريقه باش تنملؤوا هاد الخانات هاد لي كازات. لا مايور احسن فالور تقدروا تاخذوا ديما هو هذوك لي فالور قرابين من زيرو، نقدروا ناخذوا زيرو سي بيان. دونك الا عطيت اكس زيرو، ايكغيك عندها علاقه بهاد القيمه هادي، كنجي ليكواسيون نعوض هاد اكس بهاد لا فالور اللي عطيت.
لأن هاد لي فالو ديال إكس هما واحد القيم اختيارية نتا لي تختارهم، و سي ميو يكونو شي أعداد قرابين من زيرو. دونك دو فوا زيرو سي زيرو، زيرو بلس أن سي أن، دونك الريزولتا تكون هنا أن. دونك إلا عطيتي هنا زيرو ضروري تكتب هنا أن، تكتب شي قيمة أخرى راه خطأ، لأنو هاد القيمة عندها علاقة القيمة اللي تكتب هنا عندها علاقة بهاد الزيرو، دونك نجيو نعوضو هنا باش نلقاو إكغيك. من بعد عاوتاني تاخد باغ إكزومبل أن، نعوض إكس هنا بأن، شتولي عندي دو فوا أن، ولا نعوض أنا قاع بدو، نديرو دو، معنديش مشكل، داكوغ. ولا نخلو غير أن، ماشي مشكل. أن، وهنا شتولي عندي هنايا دو فوا أن سي دو، دو بلس أن سي تخوا. تخي بيان. نفس الشيء هنايا، إكس نعطو زيرو، موان زيرو بلس كاتر بون سي كاتر، وهنا نقدر نعطي أن ولا نعطي شي عدد آخر، نعطي أنا باغ إكزومبل دو. موان دو بلس كاتر سي، موان دو بلس كاتر سي دو. كنمشي نرسم المستقيم الأول والثاني. دونك نرسمو هادو مستقيمين. غير كيف قلت لكم الطريقة تتبقى، لأنه ديما في أغلب ديال ليزاليف ما تلقاهمش يديرو شي إنشاء مزيان. دونك فوالا. طبعا هاد الحال هنا ناخدو غوبير أورتونومي، يعني خاص لي دو زاكس يكونو أورتوغونال، ياك. فوالا. تخي بيان. واحد، دو، تخوا، كاتر، سانك، موان زان، موان دو، موان تخوا، موان كاتر، ان، دو، تخوا، كاتر، سانك، موان زان، موان دو، موان تخوا. طبعا الحال هنا ديما عندنا أو إي جي، أو بيان تنديرو دي فيكتور تمايا. إذا هنا شنو غادي ندير؟ غادي نرسم لا دروات الأول اللي هو دالتا. غنمشي نرسم هاد لي بوان. البوان الأولى زيرو أن، زيرو أن. فين هي زيرو أن؟ راه هي إكزاكتومون البوان جي. إذا هاهي فين هي. و البوان الثانية أن تخوا، أن تخوا. فوالا. دونك كي ندير تنرسم أن تخوا، هاد الطريقة باش نديرو. نمشي بخط هاد، ونمشي عاوتاني بخط عمودي هنايا كومسا. إذا هاد البوان هادي راه هي البوان لي كوردوني ديالها أن تخوا. إذا هاد لا دروات أنا هو رسمتو، يعني نرسم هاد لا دروات. داكوغ. إذا هاد لا دروات شنو سميتو؟ سا دلتا. نمشي لا دروات الآخر اللي هو دلتا بريم. عندنا زيرو كاتر، فين هي زيرو كاتر؟ زيرو كاتر غتكون هي هاد البوان، داكوغ. و البوان دو دو، دو دو تا هي بنفس الطريقة، تنهضر على دلتا بريم. هاهي زيرو كاتر أنا رسمتها هي هادي، و دو دو غادي ندير، غنمشي بطريقة عمودية هاك، لأنو اللي درت واحد الخط هاك وخط هاك يتخاطاو فشي بلايص هنايا. من بعد ندير هاك بطريقة عمودية بيان سور. فوالا تقريبا هنايا، فوالا صافي.
البوان الاولى البوان الثاني رسم مستقيم اللي دايز من هاد لي دو بوان. هاد المستقيم راه هو دلتا بريم. الوغ هنا شنو تيبان ليا هنا؟ لي دو دغوات كيتقاطعو في هاد البوان، وهاد البوان شنو هما لي كوردوني ديالها؟ 1 3. دونك هاد 1 3 راه هما السوليسيون ديال السيستيم. وهي اللي لقينا في لي دو ميثود الاخرين لقينا 1 3. يعني الا رجعنا للميثود اللي شفنا مثلا في كومبيزون لقينا 1 3. الميثود اللي شفنا مثلا في ميثود دو سبستيتيوشن لقينا السوليسيون لقينا اوسي 1 3. وحتى هنا غرافيكمون لقينا 1 3. اذا هنا ملي تنوي نجاوب شنو غادي نقول؟ دلتا كوب دلتا بريم au point de coordonnées بلا ما تسميها de coordonnées quoi 1 3. alors 1 3 et la solution. donc شوف شنو كتبت دلتا كوب دلتا بريم au point de coordonnées 1 3. alors 1 3 est la solution de système. Voilà. Et c'est terminé. D'accord. Donc, كيف ما شفتوا الأمور il est très simple. خاصكم غير نتوما تردوا البال وصافي. غنعطيو بارفوا تقدر مثلا نعطيو واحد ليكزومبل تقدر تطيح في شي بروبليم مثلا ولا في شي سيستيم داير هكا. on a 2x moins y égale 3x plus y égale عندي par exemple هنايا 4 11. قلت لك لقى ليا résoudre ce système. اذا لا تعطات الكيسيون بحال résoudre ce système هنا تيبقى لك لو شوا دير الطريقه اللي عجبتك. داكوغ الطريقه اللي عجبتك. واحد الحاجه الله يرضي عليكم ما هضرتش على الميثود دو ديتيرمينو. هاد الميثود ديجا راني شارحها في واحد الفيديو خاص بالترون كومان. يعني يمكن لكم تشوفوها في هذاك الفيديو خاص بلي زيكواسيون لي زينيكواسيون اي سيستيم. دونك ما غاديش نهضر عليها. صافي بركه غير هاد لي 3 ميثود الاولى. فوالا دونك غادي نكمل هاد ليكزومبل. on a 2x moins y égale à 4 3x plus y égale 11. قال لي résoudre ce système. الميثود اللي حنا كنستعملوها بزاف هي الميثود دو كومبينيزون لينيير لأنها تري سامبل تري فاسيل وفي البلاصه تنجاوب. مي ديما الله يرضي عليكم اول ملاحظه تلاحظ شوف لي كويفيسيون ديال x و ديال y اللي يكونوا اوبوزي حيت الا كانوا اوبوزي الامور تتكون سريعه. هنا تلاحظ ان هنا بحال عندي موان 1 هنا عندي 1 اذا هادو ديجا اوبوزي. اذا هنا ديريكتومون كنصومي هادي مع هادي ونحسب هادي مع هادي. دونك هنايا غادي نجي ديريكتومون نكتب انصوم les deux équations membre par membre. D'accord. on trouve نجي معدا وكنجمعو بطريقه احسن طريقه نجمع بطريقه عموديه 2x مع 3x c'est 5x هادي زايد هادي 0 et 4 plus 11 c'est 15. alors x égale 15 sur 5 شحال 15 sur 5 directement c'est 3. ما قدرتش نختزلها تنكتب هذاك الفراكسيون اللي كاينه نخليها 15 sur 5. كون ما كانش كون كانت irréductible نخليه 15 sur 5. مادام 15 sur 5 égale 3 نكتب directement الريزولت. ملي تلقى 3 يعني لقيت لا فالور دو x تنختار اما ليكواسيون الاولى ولا الثانيه نعوض فيها. باغ اكزومبل نعوض في الثانيه. on remplace dans l'équation 2 تكتب هاد لا فراس كلها. دونك نمشي اما ليكواسيون 2 ولا ليكواسيون راه بحال في الاخر تحصل الميم ريزولت. نمشي للاكس نعوضها باش بهاد 3. دونك هاد 3 تبقى ونضربها في x راه هي 3 بلس y égale 11. 3 fois 3 c'est 9 plus y égale 11. 9 الجهه الاخرى تولي y égale 11 moins 9. alors y égale
2. إذا دابا راني لقيت لا فالور ديال x ولقيت لا فالور ديال 2. دونك شنو تنجي نكتب؟ دونك 3 2 est la solution de ce système. واني جاوبت. كاين شي إشكال. Chers élèves, merci à votre attention et je vous donne rendez-vous la prochaine fois. Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.